غادي نعرف الكارطه اللي غتختار من وراء الشاشه. الشروط ديال اللعبه: تمشي اما الفوق ولا تهبط لتحت ولا تمشي على اليمين ولا تمشي على اليسار، يعني ما عندكش الحق تمشي زوايا. دابا غنفرق كارطه، غادي نحط لك هنايا كارطات، غتختار كارطه اللي بغيتي فيهم، اختار اي كارطه بغيتي في هاد الكارطات اللي قدامك. مزيان، اختاري شي كارطه. دابا غنزيدو كارطات وحدين اخرين باش نصعبوا اللعبه. دابا غنطلب منك تحرك 3 ديال الخطوات انطلاقا من الكارطه اللي اختاريتي، غتحرك 3 ديال الخطوات. مزيان، صبعك ما كاينش فوق الجوج. دابا انطلاقا من الكارطه اللي انت فيها غتحرك 4 ديال الخطوات، يعني غتحرك 4 المرات من كارطه لكارطه. صبعك ما كاينش فوق 3 وما كاينش فوق 4. دابا انطلاقا من الكارطه اللي فوق منها صبعك غتحرك 5 ديال الخطوات، 5 ديال الخطوات. مزيان، تحرك شي 5 ديال الخطوات، صبعك ما كاينش فوق 6. دابا انطلاقا من الكارطه اللي فوق منها صبعك غتحرك 2 خطوات، صبعك دابا ما كاينش فوق 7 وما كاينش فوق 8. دابا انطلاقا من الكارطه اللي فيها نتايا غتحرك خطوة واحدة. دابا صبعك فوق واحد الكارطه، شوف ليا في عينيا وفكر في الكارطه ديالك. الكارطه ديالك هي ال as de cœur.